Amigo, amiga, hey, j'espère que tout va bien, j'espère que كل شيء مزيان ونهار الاثنين دايز بخير tranquille. Alors اختاريت اليوم نهار الاثنين après une bonne journée ديال الخدمة ونهضروا واحد شي شوية. On va discuter ensemble de l'importance ديال الماركتين، أهمية ديال الماركتين dans le business. d'accord. غادي ناكسيو اليوم هذا اللايف هذا على هذا لاسبي هذا لو ماركتين والاهميه ديالو. اليوم غادي نعرفوها مزيان وغادي نهضروا بلوس اون ديتاي على هذا الشيء هذا كامل. اللي عنده ابري اون كيستيون غادي نديروا كيستيون ريبونس. اللي عنده شي سؤال كيف ما بغى يكون في لو بيزنس داكور في الماركتين في البيزنس ديالو. ولوبجيكتيف ديال هذا اللايف ديال اليوم هو ان نخرجوا بواحد لا ديمارش ماركتين، سكون ابل اون ديمارش ماركتين اللي غادي تخلي كل واحد فينا يفكر في واحد لونشينمون اللي كنا كنديروه. دايوغ اللي عنده شي بيزنس ولا اللي كيفكر باش انه يلونسي ان بيزنس il se pose les questions suivantes. d'accord. كيسول راسو الاسئله وغيبقى يقول اجي نقول لك اشنو غنبيع وكيفاش غنبيع وشكون هما مي كونكورون وفين غنبيع وفين غنلقى لا سيبل ديالي، واش في كازا واش في الرباط واش في مراكش واش في مكناس. وكاع هاد لي كيستيون هادو اللي كتسولهم راه هنا بدينا في الماركتين. داكور. راه هذا هو الماركتين. هاد لي كيستيون اللي كتسول هاد القضيه راه تري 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 امبورطونط. داكور. لي كيستيون كو تو كومونس ا تو بوزي والاسئله اللي كتبدا تسول راسك راه هذا راه ديجا الماركتين. دونك غنحاولوا نستركتوريو هادشي في الراس. داكور. باش ما يبقاش غير هكا ان بو كيجيوك دي زانفو هكا، مي غادي نستركتوريو هادشي في الراس وغادي نديرو اون ديمارش ماركتين. داكور. شحال من واحد كي لونسي بيزنس ديالو غير كيشوف لو بروميير كونكورون خرج ليه كيقدر يابوندوني كاع. داكور. الوغ كو في الماركتين غادي تعرف لا ستركتور ديال لا كونكورونس ديالك. الا جا ان نوفو كونكورون ونتايا عندك تا لين دو روت تا فوي دو روت. داكور. عارف راسك فين غادي تمشي. D'accord. Donc voilà. Pour les qui يقولوا save this, I will save this. I will save this and I will keep it in the IG4. D'accord. Donc voilà. Alors ça fait plaisir باش نهضر معكم كاملين. Bon c'est franchement ça fait plaisir. اللي عنده شي سؤال وداك الشيء نخليه واحد شويه. D'accord. Merci beaucoup pour les commentaires amigo amigat. Franchement droit au cœur. Alors غادي نبداو. اول حاجه هو لامبورطونس دو بيزنس اكطويلمون. داكور. لو بيزنس اليوم اللي عنده شي فكره خاصو يطبقها على ارض الواقع. دابا خاصها تولي في ارض الواقع، ما خاصهاش تبقى غير فكره في الدماغ. داكور. دابا غادي تعرف واش ديك الفكره غادي تخليها في راسك ولا غادي تابوندونيها ولا هذيك الفكره غادي تدخل على دي زاميليوراسيون. داكور. دونك فوالا. الوغ le plus important غنخرجوا شي شويه من الماركتين وباش نفهموا شي شويه لو كونتكست جلوبال. داكور. غادي هي البدايه الاولى غنهضروا على لو كونتكست هو الاول اكطويل. من بعد غادي نهضروا على لامبورطونس دو ماركتين دون لو بيزنس. داكور. اي ترويزيامون غنهضروا على لو مايند سيت. لو مايند سيت اللي غيخص كل واحد فينا باش غادي يبدا سون بيزنس ديالو خاصو يمشي بواحد لو مايند سيت، بواحد ليطا ديسبري، بواحد العقليه، بواحد لا مونطاليتي. داكور. ما يمكنليش غير نجي ونبدا البيزنس ديالي ونقول داكور ولا نديرو غير خضره فوق طعام ولا نديرو غير باش ياروندي ليا لي فان دو موا ولا نديرو غير باش نجرب ولا نديرو وي بيان سور اون فا تو تيسيي وكل واحد فينا عنده اون مارج ديغور، ولكن خاص واحد المايند سيت. هادشي كله هاد لا فاز ديال لي سي وديال نطيح ونعاود نوض ونطيح ونعاود نوض خاص تكون عندك في دماغك بان هكا غادي تبدا. داكور. هذه هي لا ديمارش في الطيح وتنوض. اي جو سوي سيغ بان شحال من واحد طاح وناض وطاح وناض ما نقول ليه نابوندون با ما تطلقش حيتاش هذا هو لو بروسيسوس ديال التعلم. ما كاين حتى شي واحد دار شي حاجه وصدق فيها بلا ما غلط. كو سا سوا ان اتليت ان سبورتيف دو او نيفو un érudit, un scientifique, un directeur d'entreprise, un directeur général, un acteur, زعما كلشي غادي يقول لك لا ميم شوز. غادي يقول لك بان ليشيك في بارتي دو سوكسي. ولكن بون حنايا علمونا في المدرسه بان ليشيك كتعاقب عليه، تو بوني بانك تو ايشوي. وهاد القضيه هادي راه خاصها تبدل. المهم هذا دابا واحد اخر ودابا تجي لوكازيون فاش نهضروا فيه. الوغ اللي بغيت نقول لك هو اكطويلمون كنعرف بزاف د الناس اللي هما اوتور دو موا
اللي كاين اللي الى بيردو الخدمه ديالو في هذا لو كونتكست هذا داكوغ هذا لو كونتكست هذا سانيتير وداكشي كاين اللي مشات ليه الخدمه وهو كيعاود يقلب على سي دي واحد اخر ساشون كو هو من الاول ما متفقش مع هذا لو برينسيپ ديال السي دي داكوغ اي دونك كنقلبوا على ان كونفور ولكن هذا لو كونفور راه هو ما كيدومش لو كونفور اللي غادي يقدر يدوم لك هو انك tu vas être maître de ton destin وغادي تلوح ان بيزنس وغادي تشد فيه بيديك وبسنانك مزيان اي ça va marcher ça va réussir d'accord الى طبقنا قانون اللعبه لحقاش البيزنس سي ان جو واحد لو جو اللي هو فيه واحد لي ريغل وفيه واحد لي جوور وفيه واحد لا استراتيجي وفيه واحد لي زونجو وفيه واحد لي زوبجيكتيف وفيه سورتو واحد لي زيتاب كاينين ستاجات ستاج الاول ستاج الثاني ستاج الثالث ماشي من الاول حنايا غادي نفرقعوا الطرح ولكن غادي تمشي بشويه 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 دونك فوالا الوغ لو اول حاجه اللي قلنا دونك هذا هو لو كونتكست علاش غادي نهضروا دونك الناس اللي كاين اللي كيا بيردو خدمته ولا خدام اون سي دي وما عجبوش الحال ولا راه عندك كتخدم من 8 حتى ل 6 سوبوزون هذا هو لوغيغ ديالك باش انك تتخلص لي فاكتور ديالك باش انك تو ان سيغتان كونفور سالاريال وعندك واحد لي زيرور اللي كتقدر ديرهم عند واحد اخرين داكوغ باش تتعلم ولكن عندك ملي كتدخل للدار وعندك ان اوتر اوبجيكتيف هذا الاوبجيكتيف هذا خاصك دير في دماغك ان عندي جو دي نامبورط كو الواحد ياخذ غير ساعتين كل نهار سا كومونس ا فير بوكو في شهر وفي عام وهذا الشيء هذا هو اللي غيقدر يبدل حياتك داكوغ هذاك الساعتين اللي كدير في الدار اللي كيتفرج في نتفليكس اللي كيتفرج في يوتيوب اللي كيدير السبور اللي عنده وليدات واللي باقي كيقرا ياخذ ساعتين ديال راسو من 10 ل 12 الليل من 12 ل 2 الليل ساعتين غنبداو بساعتين ما غنبداوش بسته ما غنبداوش بزاف ماشي غنديروا كلشي في دقه واحده اي دايوغ باي ذا واي كنقول لك راه كاين واحد لو بوكا اللي هو سميتو لو بوفوار دي زابيتود لو بوفوار دي زابيتود راه هو كاين في يوتيوب كاين اوديو بوك كاين ديسپونيبل اللي ننصح كل واحد يقراه لحقاش غادي يحيد لك داك الفكره ديالك بانني انا غادي نكون اليوم كنمشي للسبور ما كندير اوكان اكزرسيس ما كنتحرك ما حتى شي حاجه وبعد غدا غادي نمشي لاصال ونبقى نتريني ديما لا نو راه سي على لونغ غنتحاسبوا سور لو لون تيرم اما هذاك لو فو دو باي اللي كيجيك في الاول ومن بعد تتقطع من بعد سيمانه هادشي راه هو سي جوستومون لا كوز ديال الفشل ديال بزاف ديال الناس داكور لا موتيفاسيون est importante ولكن la discipline est beaucoup plus importante que la motivation. La motivation elle est instantanée ou la discipline راها هي اللي غادي تخدم عليك. D'accord? Donc alors voilà aujourd'hui راه لو كونتكست اكطويل حتى المغرب حتى الدول المتقدمه كاملين راهم متقدمه لحقاش عندهم ان تيسو ايكونوميك بازي سور لونتربرونيا داكور لونتربرونيا راه غادي نقولها وغادي نعاودها راه انتربرونورشيب ولا دير المقاوله ديالك راه هي اللي اهم حاجه كاينه اودجوردي واللي هي غادي تخليك سور لو لون تيرم تلعب عليها وغادي تكون عندك واحد لو لا ليبرتي وغادي يكون عندك واحد ليسبري انتربرونور لانه غيخليك تونتربروني بزاف ديال الحوايج اخرين في حياتك داكور دونك فوالا هذا اللي بغيت نقول لك من هذا الشيء هذا هو ان الواحد يوعى بان لونتربرونيا راه سي كيك شوز دو تري امبورطونت في لا ليبرتي فينانسيير ديال الواحد في ليبانويسمون ديال الواحد في ليبانويسمون التقدم ديال هذه البلاد هذا اللي كنعيشوا فيه كاملين اللي واخا تقول لي اللي قلتي كنبغيوها بالسيف علينا وخاصنا نزيدوا بها لقدام دايوغ هذا هو لوبجيكتيف ديال هذا الشيء هذا كامل حيتاش كنشوف الناس كيديروا دي بيزنس ولكن كنشوف بان الماركتين دي فوا كيتليميتا الاشهار ولا اللوغو ولا الزواق ولا لاباج انستا ولا فهمتي سي با كلير الوغ دابا هذا هو لو بوت باش نرجعوه كلير وغنهضروا على لا ديمارش ماركتين دون البيزنس داكور جيسبر كو تكون الصوره كملات لك في دماغك على لوبجيكتيف اللي غادي نهضروا و فوالا داكور دونك الوغ اون بتيت بارونتيز وغنكمل على لي ميساج جو ريسوا بوكو دو ميساج جو سي ما كنقدرش نجاوب على كل شيء كاينين الناس اللي غيعرفوا بانني راه جاوبت معاهم وكاين اللي تلاقيت معاهم كاع فوالا دونك هذا هو لو لايف باش اللي عنده شي سؤال نسولو نهضروا فيه مي جو مي ريبيت انكور اون فوا دون البيزنس داكور ماشي في القرايه هذاك دابا نديروا ليه لايف واحد اخر ونهضروا عليه Voilà, donc, alors, je كنشوف le pouvoir des habitudes. Effectivement, le pouvoir des habitudes, راه هو
سي تري تري امبورطون لحقاش كيخليك بانك تهاكي الدماغ ديالك. داكور il faut savoir que الدماغ ديالنا il est contre nous. داكور هو الدماغ ديالنا باغ ديفينيسيون معكاز، ما تيخليكش ديباسي تي ليميت. كتعجبو هذيك لا زون دو كونفور ونريح مع راساتي، وداكشي اللي درتو اليوم نديرو غدا، نديرو بعد غدا، نديرو بعد غدا، هنا فاش كيرتاح. داكور مي فاش كتجي تتبدل له لو بيريمتر ديالو وكتعطيه واحد لي طاش اللي بدا يديرهم، راه كيدخلوا في لي زابيتود ديالو، ودماغنا راه هو بوكو بلو بويسون من داكشي اللي كتخيل. داكور وحتى انت البوتونسيال ديالك كتا